كلن مني الخبزة والطماطيه، فقر طاب عالي عبت عن بشر. دفعت كشفيه؟ دفعتها. بشر. جاية مشي لو بتاكسي؟ مشي. لابسه حذاء لو حافية؟ لابسه شحاطه. شحاطه لو جداحه؟ هاي كي. هاي شربت. احكي عدل لك، احكي عدل. سجل رقمه يمك 077 1 35 62 0 7 8 9 شباك نجمه. هاي ليش ضربتي؟ خدمة مجانا غرفة 12. عصبي. ما قصده مساء الخير. مساء النور. ايش شلونكم؟ بخير. تليفوناتكم جيت؟ خلينا نحكي يا معود. ايش بيك؟ هلو بنات. هلا. يلا شوف الفاتحة. اقول لك تعرف تحكي تركي؟ طبعا خريج تركيا. ممتاز، احكي لي تركي. شو يا زلمي؟ هاي شنو؟ مدبلج. وليش؟ لا تدوس هناك. ترى ما علم. والله ما علم. هي معلقه، هي معلقه، هي نزلت صوره مال عدوي معلقه، عم تعمل موله يا عبد المنعم. بالطليان. ما عليك حاجة. على اثنين، على اثنين، خشمها يقبل القسمة. على اثنين. لأول مرة في العراق ABC.